سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم بكل خير. إخواني أخواتي، نتمنى من الله أنكم تكونوا في تمام الصحة والعافية. حلقة جديدة من حلقات كشف الخبر، واللي غادي نحاولوا إن شاء الله أننا نميطوا من خلالها الليتام على ثلاثة المحاور. بالنسبة للمحور الأول في هذه الحلقة فغادي نخصوه لميليشيات البوليزاريو الإرهابية الانفصالية المدعومة من طرف النظام العسكري الجزائري، واللي هاجمت فرنسا وهاجمت كذلك إسبانيا بسبب أنهم استأنفوا هذاك الحكم الصادر عن محكمة العدل الأوروبية، واللي تمثل في الرفض ديال محكمة العدل الأوروبية لكل الاتفاقيات بين المملكة المغربية ودول الاتحاد الأوروبي، واللي كتشمل الصحراء المغربية. تهجم لميليشيات البوليزاريو على دول الاتحاد الأوروبي وأشياء أخرى سنوضحها إن شاء الله في التفاصيل. أما بالنسبة للمحور الثاني في هذه الحلقة، وبخلاف توقعات النظام العسكري الجزائري، لأول مرة الإدارة الأمريكية الحالية إدارة جو بايدن تعترف بسيادة المملكة المغربية على كامل ترابها، مؤيدة مقترح الحكم الذاتي الذي تقدمت به المملكة المغربية بعيدا عن هرطقات البوليزاريو والنظام العسكري الجزائري المتمثلة في شيء اسمه تقرير المصير. أما بالنسبة للمحور الثالث والأخير، واللي كتعتبر بالأهمية بمكان، واللي كتشبه من خلاله مصادر دبلوماسية أمريكية ما يقع في قمة هرم السلطة بالجزائر بأحداث فيلم للعصابات واللي شارك فيه ليوناردو دي كابريو. حلقة جديدة من حلقات كشف الخبر، واللي كتعتبر جديرة بالاهتمام، واللي غادي إن شاء الله نميطوا من خلالها الليتام على مجموعة من الأخبار والمستجدات، فابقوا معنا لمتابعتها حتى النهاية. وهذه فرصة أنكم تشجعوا المحتوى ديال هذه المادة الإخبارية بتسجيل الإعجاب ديالكم، وكذلك تشرفونا بالاشتراك ديالكم في هذه القناة باش تكبر العائلة الوطنية ديالنا أكثر إذا كنتم مازال ما اشتركتوا. وخليوا لنا كذلك في الأخير تعليقات ديالكم والارتسامات ديالكم المتعلقة بالمحاور الثلاث. سلام الله عليكم. لا نصيب لميليشيات البوليزاريو من الانتصارات اللي تحققها المملكة المغربية إلا النباح والعويل. شفنا مؤخرا كيفاش أن الميليشيات ديال البوليزاريو المدعومة من طرف النظام العسكري الجزائري هدات المصالح ديال الدول الأجنبية في الأقاليم الجنوبية للمملكة المغربية، وقلنا حينها في مادة إخبارية سابقة بأنه هالدول واللي جعلات من النظام العسكري الجزائري وكذلك الميليشيات ديال البوليزاريو واحد البلطجي في هذه المنطقة باش أنها توصل للمقدرات ديال الشعب المغربي بالصحراء المغربية، ورقة ضغط، ورقة استفزاز، واللي غادا ترجع بمفعول عكسي على الدول الأوروبية، وغادا تخدم المصالح السياسية ديال المملكة المغربية مع دول الاتحاد. بعد تهديد هذه المرة الميليشيات ديال البوليزاريو غادا تصدر واحد البلاغ واللي غادا تهاجم فيه دول الاتحاد الأوروبي، مسلطة الأضواء على إسبانيا وكذلك فرنسا بسبب قرار استئناف واللي تقدمت به دول الاتحاد الأوروبي لدى محكمة العدل الأوروبية، واللي كيتعلق بالإلغاء ديال اتفاقيتي الشراكة التجارية مع المملكة المغربية بخصوص الصحراء المغربية. الميليشيات ديال بوليزاريو ما وقفاتش عند هذا الحد، بل غادا تعتبر أن الاستئناف اللي تقدمت به دول الاتحاد الأوروبي بمعية إسبانيا وفرنسا كيشكل مصدر قلق عميق لهذه الجبهة، وجهت كذلك الاتهامات المباشرة لكل الأطراف الأوروبية متهمة إياها بالتواطؤ مع المغرب بهدف مواصلة ما وصفته على حد تعبيرها بالنهب غير الشرعي لخيرات الشعب الصحراوي. وغادا تزيد الميليشيات ديال البوليزاريو أنها تهدد التواجد الأجنبي بالصحراء المغربية، مشيرة إلى أن التواجد ديال هذه الشركات بالمنطقة يعتبر خرقا سافرا لمقتضيات القانون الدولي. كيف ما شفنا في المحور الأول في هذه الحلقة، فالميليشيات ديال بوليزاريو المدعومة من طرف النظام العسكري الجزائري فكتحاول تصيب واحد القانون على المقاس ديالها، وكتحاول أنها ترد شي أشياء قانونية وأشياء أخرى غير قانونية بعيدا على ما نصت عنه الأمم المتحدة ومجلس الأمن الدولي. النظام العسكري الجزائري وميليشيات البوليزاريو كيف ما قلنا في الأول فلا نصيب لهم من الانتصارات اللي كتحقق المملكة المغربية إلا نباح الكلاب المسعورة وعويل الذئاب الجائعة.
بالنسبة للمحور الثاني في هذه الحلقة واللي كتعتبر بالأهمية بمكان وكيتعلق بالزيارة واللي قام بها ناصر بوريطة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وكتعتبر هي الزيارة الأولى لناصر بوريطة للبيت الأبيض في عهد الإدارة الجديدة برئاسة الرئيس الأمريكي الحالي جو بايدن. زيارة واللي سلطنا البارحة الأضواء على أهم النقاط واللي بالإمكان أنه تم المناقشة ديالها مع نظيره الأمريكي أنتوني بلينكن، وبعد طول انتظار رغم أن كل المؤشرات كانت إيجابية وتؤكد بأن الإدارة الأمريكية الحالية لن تغير من القرار الأمريكي الصادر عن البيت الأبيض في عهد الرئيس الأمريكي السابق دونالد ترامب، واللي كيقضي بالسيادة ديال المملكة المغربية على كامل ترابها. اليوم كاين خبر جديد واللي شكل صفعة للنظام العسكري الجزائري وكذلك الميليشيات ديال بوليزاريو، واللي بسببه غادي يبلعوا الألسنة ديالهم. المتحدث باسم الخارجية الأمريكي نيد برايس وخلال لقاء صحفي تحدث عن ملف الصحراء المغربية، بحيث أن هذا الأخير صرح بأن المبادرة ديال المغرب المتمثلة في الحكم الذاتي لحل النزاع في الصحراء المغربية تعد واقعية وجديرة بالثقة. الناطق الرسمي باسم الخارجية الأمريكية نيد برايس غادي يضرب أوهام جنرالات العسكر ولوبيات البوليزاريو واللي كتحاول تغير القرار الأمريكي القاضي باعتراف الولايات المتحدة الأمريكية بسيادة المملكة المغربية على كامل ترابها. وعبرت الولايات المتحدة الأمريكية على لسان المتحدث باسم الخارجية ديالها نيد برايس عن ترحيبها بالمبادرة ديال الحكم الذاتي تحت السيادة المغربية التي تقدم بها المغرب كحل للنزاع الإقليمي المفتعل حول الصحراء المغربية، في حين لم يتم التحدث عن شيء تسميه ميليشيات البوليزاريو ومعها النظام العسكري الجزائري بتقرير المصير. نفس الأمر غادي يتطرق ليه وزير الخارجية الأمريكي أنتوني بلينكن، واللي أكد على أن المبادرة ديال الحكم الذاتي واللي تقدمت بها المملكة المغربية كتعتبر بالجادة والجديرة بالثقة والواقعية. وأكد كذلك على أن المقترح ديال الحكم الذاتي واللي تقدمت به المملكة المغربية ينطوي على مقاربة يمكن أن تلبي تطلعات سكان الصحراء. وأكد الطرفان أي ناصر بوريطة وأنتوني بلينكن على الدعم الثابت للمبعوث الأممي للصحراء المغربية ستيفان دي ميستورا. هذه الزيارة ديال المقص الذهبي إلى الولايات المتحدة الأمريكية جات في واحد الزمان وفي واحد المكان جد مناسب، خصوصا بأنه صدرات تصريحات ديال وزير الخارجية الأمريكي أنتوني بلينكن واللي كانت شيئا ما مبهمة، وكيف ما قلنا في مواد إخبارية سابقة أشنا هو المانع اللي غادي يمنع دولة أوروبية من طينة الولايات المتحدة الأمريكية أنها تلعتم في تقديم الإجابة. لكن كيف ما قلنا كاين واحد المجموعة ديال المستجدات من بيناتها التغلغل الروسي في القارة الإفريقية بالقرب من المملكة المغربية، كاين كذلك زيارة ديال وزير الدفاع الإسرائيلي واللي كيحمل الصفة ديال نائب رئيس الوزراء، واللي أكيد غدا تمخض عليها واحد المجموعة ديال القرارات واللي أكيد أن الولايات المتحدة الأمريكية خاصة تعطي الرأي ديالها فيها، وكذلك الإتمام ديال الاعتراف الأمريكي بسيادة المملكة المغربية على كامل ترابها من خلال قنصلية أمريكية تزين فضاء مدينة الداخلة المغربية. هنا كاينين جوج ديال النقاط. النقطة الأولى مسألة تأكيد الولايات المتحدة الأمريكية ولأول مرة على الوجاهة ديال المقترح ديال الحكم الذاتي، فهو اعتراف أمريكي بسيادة المملكة المغربية على كامل ترابها من طرف الإدارة الجديدة ولا تنازل عن هذا الاعتراف. النقطة الثانية أن ناصر بوريطة لما سافر للولايات المتحدة الأمريكية فكيف ما نقولوا باللغة الدارجة مشى باش يدير واحد التحيين للاعتراف الأمريكي بسيادة المملكة المغربية. بعبارة أخرى فحال اللي غيقول لوزير الخارجية الأمريكي راه جاي عندنا وزير الدفاع وعنده الصفة ديال دبلوماسي وعنده الصفة ديال رئيس الوزراء، ها علاش اتفقنا وخاصنا نكملوا، وهذا الشيء اللي بديناه مع الإدارة القديمة فاعطيونا الرأي ديالكم. وبالتالي فالخروج ديال وزير الخارجية الأمريكي بهذا التصريح الجديد واللي كيأكد من خلاله على الحكم الذاتي فهو كيضرب في الصفر كل هذيك المناورات الفاشلة ديال النظام العسكري الجزائري ومعه الميليشيات ديال بوليزاريو المغلوبين على أمرهم، واللي كانوا كيحلموا شي نهار بأن مسألة إلغاء الاعتراف الأمريكي بسيادة المملكة المغربية على كامل ترابها ممكنة.
إذا انتظروا غدا أو لا بعد غدا اعتراف ديال إسرائيل الصريح بسيادة المملكة المغربية على كامل ترابها، وغادا تطور التمثيليات الدبلوماسية إلى درجة قنصليتين، وغادي يتم الإنهاء ديال هذا الاعتراف الأمريكي بسيادة المملكة المغربية على كامل ترابها، وغادا تتم المسألة ديال التطبيع بشكل نهائي. بالنسبة للمحور الثالث والأخير في هذه الحلقة واللي كيتعتبر جد مهم، فلا كانت الولايات المتحدة الأمريكية وعلى اللسان ديال وزير الخارجية ديالها كتشوف بأن العلاقات المغربية الأمريكية هي علاقات طيبة، وكلتا الطرفين أي المغرب وأمريكا مستعدين لتطويرها إلى الأفضل، وفي الوقت للولايات المتحدة الأمريكية كتوقف وقفة رجل واحد مع المصالح ديال المملكة المغربية من خلال تقديم هذا الاعتراف الصريح بسيادة المملكة المغربية. فكنشوفوا كيفاش أن مصادر دبلوماسية أمريكية كتشبه ما يقع في قمة هرم السلطة بالجزائر بأحداث فيلم للعصابات واللي شارك فيه الممثل الأمريكي الشهير ديكابريو. هذه المصادر الدبلوماسية الأمريكية واللي أكدت على أن الرئيس الأمريكي الحالي جو بايدن منشغل جدا بما يقع في الجزائر وبالصراع القائم بين الجنرالات المتحكمين في شؤونها، محيلة على أن التقارير اللي كتوصل بها البيت الأبيض وكذلك البنتاغون ترسم واقعا يبعث على التشاؤم في هذا البلد المغاربي. هذه المصادر الدبلوماسية الأمريكية أكدت ما تطرقنا إليه في عديد المواد الإخبارية، واللي قلنا من خلاله بأن الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون ما هو إلا دمية، ما هو إلا واجهة مدنية للنظام العسكري الجزائري، واللي هو الحاكم الفعلي لدولة الكابرانات جمهورية بطاطا. كتقول هذه المصادر الدبلوماسية الأمريكية بأنه كل التقارير المرفوعة إلى الإدارة الأمريكية البنتاغون تنم عن اهتمام بالغ بما يقع داخل الجيش الوطني الشعبي الجزائري الذي يعد قلب السلطة، والذي يشهد حربا معلنة بين زمر الجنرالات بشكل يثير استياء السلطة في بلاد العم سام أي الولايات المتحدة الأمريكية. وما خفاتش في نفس الوقت هذه المصادر الدبلوماسية الأمريكية الاستياء ديالها من هذاك القرار الجائر واللي صدر في حق الجنرال الجزائري قايدي. هذه المصادر الدبلوماسية الأمريكية غادا تأكد على الاستياء ديالها من الاستنجاد ديال النظام العسكري الجزائري بالمرتزقة الروس المحسوبين على شركة فاغنر، بما يؤكد على الفوضى التي يعيثها جنرالات معنيون في المؤسسة العسكرية. في النهاية ديال هذا المحور نبغي نأكد على واحد المعطى، كل هذه المواضيع اللي كنطرقوا لها بين الفينة والأخرى واللي كنأكدوا من خلالها على واحد المجموعة ديال المناورات فاشلة وتحركات مشبوهة ومريبة ديال النظام العسكري الجزائري، فهي دائما ما كتبقى تحت الأنظار ديال الإدارة الأمريكية، واللي هي على اطلاع بكل صغيرة وكبيرة يقدم عليها النظام الجزائري الغبي. فإذا قلنا بأنه هناك تعاون بين النظام العسكري الجزائري وروسيا، النظام العسكري الجزائري وإيران، فمن مصلحة الولايات المتحدة الأمريكية أنها توقف كل هذه التحركات، وبالتالي فالدعم ديال كل المصالح السياسية للمملكة المغربية هي فرض عين على الولايات المتحدة الأمريكية، لأن المملكة المغربية في هذه المنطقة كتعتبر هي المنصة الوحيدة الكفيلة بتوقف المد الروسي وكذلك المد الشيعي في هذه المنطقة، واللي للأسف كيتورط النظام العسكري الجزائري في كل هذه الملفات المتسقة. إخواني أخواتي، الصحراء مغربية، أحب من أحب وكره من كره، وقريبا سيطوى النزاع المفتعل حول الصحراء المغربية لنوجه إن شاء الله بوصلتنا وإياكم لتحرير كل الثغور التي لا زالت تحتلها إسبانيا، 22 جزيرة مغربية وكذلك مدينتي سبتة ومليليا. إلى هذا الحد أكون قد أتيت إخواني أخواتي إلى نهاية مواضيع وفقرات هذه الحلقة. شكرا لكم، شكرا لإصغائكم، وإلى لقاء قادم بحول الله.